بتشخر وانت نايم، على طول حاسس انك عايز تنام وما عندكش طاقه تعمل اي حاجه، ومهما نمت ما تحسش انك شبعت نوم ولا قايم فايق. ما تقلقش، حلك على النوم. 73% من اللي بيعانوا من الشخير اثناء النوم بيكون عندهم نفس الاعراض دي، وده ببساطه لانهم بيكونوا مصابين باضطراب اسمه ال OSA، واللي بيظهر عند الإنسان بعد سن ال30 عند 50% من الرجال و25% من السيدات. العلاج التقليدي لاضطراب ال OSA بيكون عبارة عن إجراء عملية توسيع للمجرى الهوائي، أو عن طريق استخدام جهاز السيباب أو جهاز تنظيم التنفس الليلي، وده اللي بيأيد حركة المريض أثناء النوم. علشان كده مفيش حد بيتعالج. في فترة الثمانينات في أوروبا وأمريكا بدأ انتشار استخدام أجهزة الفم الليلية لعلاج الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. اسمها العلمي المانديبولار ادفانسمنت ديفايسز، واللي بدأ استخدامه كبديل للعلاجات التقليدية، واللي بتمنع الشخير وتوقف التنفس نهائي أثناء النوم بصورة مريحة أكتر للمريض وبدون اللجوء لجراحة. عيادة فتح الله لطب الأسنان ولأول مرة في مصر بتقدم لك أجهزة الفم الليلية لعلاج الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. الجهاز بيكون حجمه صغير جدا وما بتحسش بيه ولا بتحس بأي إزعاج أثناء النوم، وهتقدر تحس بالفرق في نومك وأثناء اليوم بعد أول مرة استخدام جهاز الفم. ما تضيعش وقت واستمتع بالنوم.